السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم جميعا. اليوم عندنا مفاجأة لكم من النوع الرفيع، على بركة الله. اجيو تشوف. تفرجتوا شي في جزيرة الكنز؟ احنا وصلنا لها. هاتو، ما شاء الله، تبارك الله احسن الخالقين. هذه واحد المفاجأة من الطراز الرفيع. هذه دار، شوفوا شوفوا شوفوا، قصر قصر ماشي دار. شوف، ولكن باش ما نحرقوش المفاجأة غنوقفوا غير حدنا هنا، ديك الجهة هذيك غنخليوها من بعد. زيدو ندخلو حتى لهاد البيت هذا. هذا نبقاو غير حدنا هنا، لهيه ما نوصلوش مازال، لهيه ومازال الباب من جهة أخرى، ولكن نوقفو حدنا هنا. إذا كيف ما قلت لكم، شوفوا السقف ديالها كيفاش عامل هنا. هذا بيت، مكتب، ديروه سميوه كيف ما بغيتو. وهذه entrada ديال هذا المدخل ديال البنايه. وكاين هنا حتى هذه نقدروا نسميوها مفاجأة. مازال هو ذا لتحت ومازال واحد جوج طبقات لتحت، ولكن نطلعوا للطابق الاول. هذا نبداو هنا في الطابق الاول. كيف ما قلت لكم، ما غنحرقوش المراحل. هانتوما، هذا الماريو او لا الخزانة المدفونه. هذه راه تبارك الله فيها في ال fondo ديالها شي كاين شي 50 ولا 60. واحد الخزانة اخرى هنا. الدروج نطلعوا للفوق، ولكن قبل ما نطلعوا للطابق يعني الثاني، نجيو نشوفوا معايا الطابق الاول. كنا كنصوروا من التحت قبيلاتي الشارع. انتم كتشوفوا معايا، شوفوا على شارع، ما شاء الله، الشارع الرئيسي. انتم شوفوا معايا الشارع الرئيسي. يلا نعاودو. انتم هذا واحد البالكون ديالكم، نعاودو ندخلو. هذا بيت هنا وها البيت الثاني. حتى هذا عنده جوج ديال، يعني عنده المخرج الاول والمخرج الثاني بالنسبة لهذا البالكون اللي كاين هنايا. هذا بيت كذلك. اذا كيف ما قلنا من قبل، غندير لكم غير طليله، ما غنمشيوش مازال ندخلوا لهذا، ولكن الثاني اللي قلت لكم ندير لكم طليله فيه. هذا تقدروا ديروه مقعد، ديروه اللي بغيتو. انها الدار هذه خصكم تعملوها بالشهوة ديالكم. السقف ديالها كيفاش عامل، اللهم زد وبارك في ذلك. اذا شنو نعملو؟ يلا نطلعوا معايا الفوق. انتو هذا ال parc، دايرين الارضية ديال ال parc. حتى هذه مازال لهيه. اجي تشوفوا معايا هنا، هانتوما على مقاد قد شنو هو، ولا ديروه بيت النعاس، ولا يعني نتوما تعرفوا. هانتوما شي حاجة اللهم زد وبارك في ذلك كبيرة. ونفس الشيء عاود كيطلل على الشارع الرئيسي، وراه الطوبيس قدامكم، دار الشباب، محل. هذا المحل هذا مغربي عاد حلنا جديد، فيه داكشي ديال ال alimentation، فيه داكشي ديال ال artesanía مغربيه. عنده جوج، السرجم الاول والثاني، ودايرين بحال بالكون كبارين ما شاء الله. شفتوا معايا؟ شوف شوف، نعاودوها. شوفوا معايا، شوف شوف شوف. زين هنا okay، هذا ال parc، هذا مطبخ، هذه كوزينة فوق قداش ما هي تبارك الله. اجي تشوفوا معايا، شوف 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 شوفوا الجبال. هانتوما دابا سالينا اللي خصني نوري لكم، سالينا منه ياك. هادي شفناها كامله. دابا غنمشيو للمرحلة الثانية اللي هي هديه. هذه هديه علاش؟ لان مازال شوية خص هذا الاصلاح. هذه كانت كوزينه، ميني كوزينه. هذه ميني كوزينه. شوفوا ما شاء الله، هذا مسرج كبير عندها. هذه ميني كوزينه، وهذه هنا ميني دوتشا. ها انتم ميني دوتشا واجدة بكلشي ديالها. ها انتم شوف، خدامه، يا سلام. ولكن هذه كيف ما قلت لكم دائما ونعاود نقول لكم، هادشي كامل تقدروه بالشهوة ديالكم تصنعوه كيف ما بغيتو. هذا اللافابو حتى هو، هانتوما هو. شوفوا على اطلالة عندكم هنا، شوفوا الجبال ما شاء الله. شوف شوف، دابا كلشي كيسقسي شمن بلاصه، شمن بلاصه، شمن بلاصه، شمن بلاصه. هذه اللوخه. هانتوما. هذه كما قلت لكم، حنا بدينا في الهدايا، دابا حنا في الهدايا. يلا دابا نهودو المفاجآت اللي قلت لكم والهدايا اللي قلت لكم. هانتوما نمشيو دابا نبداو هذه من الطابق الثاني هذا. OK، هذا صورت لكم، هذا ها هو. دابا هذا الطابق الثاني. شوف ما شاء الله، قصر، راه ما تجريو فيه. شفتوا شفتوا معايا؟ كامل مهوي، كامل سراجم، كامل تبارك الله. شوف شوفوا كامل، كيف ما قلت لكم راه ضروري من الاصلاح، ضروري من الاصلاح. هانتوما هذا واحد cuarto baño صغير. هانتوما هذا الصندوق ديال جدي الله يرحمه، وقيلا نساه هنا، راه ما عرفتش، يمكن عامر باللويز ولا بالقطع النقدية الذهبيه. هانتوما شوفوا معايا، حنا ماشيين باش نوريكم الشارع الثاني، الشارع الثاني. وهانتوما هذا اللي كاين هنا، هاد ال oficina، هذه الدار، هذا ال edificio ديال دار الشباب. هانتوما كاين كذلك المكان ديال المحامي، abogado، يعني منطقة يا سلام. نعاودو عاود للطابق الثاني، الطابق الاول عفوا. هبطوا دابا للطابق الاول. هانتوما يعني باش تعرفوا شي حاجة هنايا ما شاء الله، اللهم زيد. شوف الهبطه كيفاش دايره، كتحس براسك هو في فيلا ماشي في دار. هانتوما ها المفاجاة الثانية اللي قلت لكم، هذه صورتها لكم قبيلاتي. هانتوما المفاجاة الثانية وهديه. هانتوما هذا cuarto baño صغير. هذه هنايا كتبقى لكم هنا لتحت، هذه كيبقى لكم الاختيار، تقدروا ديروها واحد جلسه بحال ديال الرياض. هنا كانت نافورة ديال الماء، هاد البلاصة كانت فيها نافورة، شفتوا؟ هذه ديروها يعني بالشهوة ديالكم. وهذه نعاودو نمشيو لهذا الطابق الاول كيف ما قلت لكم. شوفوا معايا السقف كيفاش داير، بحال داكشي ديالنا ديال المغرب قديم. هاد الجهة هذه، اما الجهة الاخرى نتوما شفتوا السقف ديالها، هذه غالبا لان هذه الجهة هذه اللي قلت لكم هذه كاملة خصها اصلاح، بغا كاملة خصها اصلاح. هذا السقف ديالها مزيان، هذا السقف ديالها مزيان، ولكن الفوقاني دائما خصو اصلاح. شفتوا؟ اما هذا دابا يتحك وتكسف وتخدم مزيان وتضرب ديك اللون ديال الماضيره ديال اللوح، يا سلام، اللهم زد وبارك في ذلك. هذا كذلك عاود نحلو من هنا، عاود نطلو على الشارع، هذا الشارع الثاني. ها انتم شوفوا ما شاء الله، واحد مغربية جات الكاميرا direct، واحد السيدة مغربية، وحنا مغاربة ديالنا تبارك الله في هذه الجهة هذه. الله، ها انتم الناس المستثمرين اللي بغى يستثمر راه تبارك الله الخير خير، هذا خير. هذا تقدروا ديروا hostal، تقدروا يعني بزاف ديال الافكار في حقيقة. دابا انا دخلت هنا كيجيو تراودني افكار. ها بالنسبة للسقوف باش تاكدوا، شفتوا راه هما اصلا دايرين داكشي ديال المعقول. ها انتم كامل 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 داخل الضو، كاملة مهويه كامله، اللهم زد وبارك في ذلك. شفتوا دابا هنا كيف ما قلت لكم قبيلاتي هذه المدخل. دابا نهودوا لتحت اللي قلت لكم قبيلاتي المفاجاة، مازال نهودوا هذا الطابق تحت الارض، يا لا قبل تحت الارض. ها انتم شوفوا معي، هذه جبرتها مفاجاة واقيلا اكتشفتها انا. سبحان الله، شو على كرسي ديك الكراسة القدامين، لطيف هذا ويتصلاح، عرفتي شحال غيتباع. ها انتم شوفوا الحمام، شوف هذا بيني وبينكم ماشي حمام مغربي هذا. شوف شوف السقف هذا مصالحينه. شوف شوف، هذا صالحين هذا السقف، هذا كاين اصلاح. ها فين ديروا الفران، هنا عندكم الفران ديال الحمام. ها انتم شوفوا الثاني، شوفوا السقف ديالو حتى هو عهد يعني جديد ديال الصلاح، هاد الصلاح. ها انتم شوفوا معايا، ها انتم شوف شوف، ما شاء الله. شوف الا راحتوا معايا هنا، شوفوا الحديد، ال viga ديال الحديد اللي عملوا، ال viga الثانية، يعني مدور بالحديد، يعني باش كيشدوا السقف مزيان. ها انتم، يلا زيد نكملوا القصة ديالنا. انا قلت لكم هذه هي ديك جزيرة الكنز، كل مرة نكتشفوا حاجة جديده. ها انتم، احنا نخرجوا من هنا، نزيد نمشيو لتحت نشوفوا عاود. ها واحد البيت اخر عاود، هذا عاود حتى هو. يلا عاد شوف شوفوا هذا السقف، هذا خصو شي صباغة ديال الخشب يرجع. يا سلام، هانتوما هذا اللي حيداش غير هذا غير معدل، يعني يقدروا تحيدوه، تبقى البلاصة كاملة خاويه، ترجع واسعه. هانتوما قلت لكم هذا عاد تصلح ماشي بزاف. هانتوما، الله اكبر، هذه اللي قلت لكم، البلاصة اللي صورتها لكم من الفوق قبيلتي هي هذه. هذه هنا كانت واحد الخاصة ما بقاتش، حيدات. هذه بحال البليصه، هذا على شكل بحال الشكل ديال الرياض، يعني يقدروا ديروا هنا واحد الجلسه. هانتوما ها بيت اخر عاود، بويت ماشي بيت، يعني بحال المصين، بحال شي بلاصة تخبيو فيها، بحال حتى هو مصلوح السقف ديالو عاود، دايرينه بالحديد وبالياجور. وهذه كذلك عاود حتى هي نسميوها مفاجأة وهدية، لأن هذه من الشارع الثاني، هذه اللي شفنا من الشارع الثاني، راه المدخل ديالها اللي قلت لكم قبل دار الشباب. هذه غنحاولوا نغامروا وندخلوا لها حتى هي باش نطلعوا لتما. هذا كذلك هنا دايرين واحد البوية ستيتو، فيما مشيتو جبروا الخزانات، اللهم زيد. هذه تحت الدروج، هذا تحت الدروج. ها المدخل الرئيسي، المدخل الرئيسي هو هذا. تقدروا ديروها كراج ديال السيارة ولا ديروها مدخل ولا، المهم هذا الرأي ديالكم. ها هما دايرين viga ديال الحديد، ها هي باش شادين بها السقف، وهذا يعني الشكل ديالو قديم. هذه كذلك حتى هي، هذو مديرين مصحين السقف. هانتوما حنا دابا نطلعو في الدروج. هانتوما الدروج كيف ما شفتو مطرطقين، هذا خصهم الاصلاح. ها واحد البيت، هذا بيت. هانتوما هذا الدروج، هذا الدروج طالع للفوق. ها بيت اخر، هذا البيت كيف ما قلت لكم كيطلع على الشارع حتى هو. ولكن دابا دايرين هذا، عرفتش واش نقدروا نحلوه ولا لا. نديرو قليل كتحل شي هذه. ها هذوم لان شادينها، لان كيف ما قلت لكم باقي هذا الاصلاح كيصلحوها. ها انتم هذا حنا باقيين في البيت نفسه. ها هو هنايا كاين واحد الخزانة حتى هي، او لا ديروها armario بوطرادو ولا. شفتوا ها كاين حتى الصوني، لا بغيتو الصوني من برا لا ما تعذبوا راسكم. ها انتم هذا بحال المقعد جا. دابا غنطلعوا الفوق. لا حنا حابسين لان كاين اصلاح وقيله. لا قطعوه. هذه ولكن بعد فين طلع يا اخرى؟ طلع الفوق، هذه الفوق البيت ديال اذا هذيك طلعنا لها من الفوق. نعم، هاد الجهة اللي باقا ما مشينا لاش. هانتوما شفتوا معايا موجدين، يعني موجدين الاصلاح، دايرين هاد البيكات، كاين ديال الحديد، كاين ديال السيمنتو، دايرين حتى هاد اللعيبات هادو باش كيصلحوا بهم. اصلا هما كيصلحوا ووقفوا يعني من الاصلاح. هدموا حتى هذا راه تهرس. هانتوما شفتوا يعني موجدين، يعني حتى اللي بغى مثلا ان شاء الله اللي يشريها ويدخل عليها راه بزاف الحاجات تجبروهم موجدين. وصلنا المسك الختامي ان شاء الله. غير فقط يعني معلومة اضافية ما تنساوش، هذه فيها الطبقة جو يعني الباخه والاولى والثانيه، وعاد كاينين جوج لتحت اللي نزلتوا معنا اليوم، ويمكن لكم تزيدوا جوج الفوق عاد، يعني عندكم. الحق في جوج الفوق. وبالنسبة للواجهة هي هذه. وما تنسوش يعني هذا edificio راه عنده يعني قرون وقديم يعني بزاف. هنا كنظن كانت ايصابيل الثانية كانت المقر ديالها. ودار الشباب اللي قلت لكم راه كاين من الجهة السفليه. هانتوما هذا هو ال edificio يعني اللي قلت لكم. هذه لوحة. اللوخه. هانتوما حتى من الحفلات اللي كيكونوا هنايا. هذه العطار. هذه العطار. الامير اللي كان ديال الامير كان ديال اللوخه. ابن كرنفال الخطيب. اللوخه، ابن الخطيب، يعني جميع المعلومات كاينين هنا. ابن الخطيب ولد لوحة. ابن الخطيب يعني ابن اللوخه. حتى الحفلات اللي كاينين هما كاتبينهم هنا اللي كيديروا في هذا المناسبة في هذا ال pueblo هذا. دابا حنا هو اللي عرفتو ماشيين باش ندورو من المدخل الثاني. شفتوا هاد الدار اللي لاصقه فيها حدا هنا، وهذه الدار الثانية، ولكن هذيك لا، هذيك من الطرف الى حتى للطرف التحتاني. 1730. ها اللي قلت لكم قبيلة المعلومات. شفتوا فوقاش 1730، هذيك هي وقيله الاصابة. قبل هذاك l'espace ديالها هنا. ها هي اصابه. هذيك راجلها ها اصابه الفينايه. شوف كانت بحال الهنود كانت. شفتوا ها هي البناية، شفتوا كيفاش كانت وعاودوا لها يعني بالاصلاحات. شوف من اللي قربت تهدم هنا ملي كانوا كيصلحوها. ها انتم يعني هاد البناية هذه اللي وريتكم. دابا نمشيو باش ندورو المدخل ديال الدار من الجهة من الشارع الاخر يعني اللي كاين تحتها. ها انتم هذا هو اللي قلت لكم قبيلة دار الشباب. ها انتم ها ال parking، acceso ديال ال parking، كاين ال parking هنا قدام الدار. ها هي هذه. شفت الواجهة الفوقانيه مصلوحه، الواجهة هذه باقية ما مصلوحاش. ها انتم شفتوا هذا هو المدخل من الجهة اخرى. اما من الجهة اخرى يمكن لكم تدخلوا وتسكنوا، غير هذه الجهة هذه هي اللي باقي خصها الاصلاحات. اذا هنا وصلنا لمسك الختام. المهم اي معلومات اي حاجة بغيتوا تواصلوا معنا ان شاء الله حول الثمن، ثمن جد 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 مناسب، خصوصا اننا في هذا الوقت هذا يعني ديال العقار اللي ارتفع بزاف 1,000,000%، يعني بان الاثمنه غتعجبكم. ثمن جد جد مناسب كيف ما قلت لكم. يلا تحياتي لكم جميعا، وما تنساوش اننا اللوخه وابن اللوخه لكم رافينا اللي كنا واقفين رافينا acceso ديال ال aparcamiento، المدخل ديال ال aparcamiento كتجيو من هنا كتهودوا هنا. ها هو aparcamiento هذا فابور، هذا ال aparcamiento هذا aparcamiento gratis. شوف على وجهها ما شاء الله، شوف مبرده القضية، رواح iglesia. من بعد ما عرفتش واش غترجع الجامع ولا لا، المهم من غير معلومة وصافي. ها انتم ما شاء الله شوف الجبال، جبال ديال اللوخه. يلا تحياتي لكم جميعا.